السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهاردة هنقول أكتر 10 ألعاب منتظرة في سنة 2024. بس قبل ما نبدأ في الفيديو عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، وخلونا نبدأ على طول في القائمة. رقم 10 معانا لعبة فاينل فانتازي 7 ريميك أو ريبيرث. طبعا دي الجزء السابع، تكملة القصة بتاع الجزء السابع الريميك اللي اتعمل طبعا من تطوير شركة سكوير انكس. هتنزل اللعبة دي يوم 29 فبراير 2024، وهتنزل على بلاي ستيشن 5. وهي من نوع الار بي جي. الجزء الثاني اللي هو ريبيرس من فاينل فانتسي 7 هيعيد تصور عالم جايا بعد ما ركزت اللعبة الأولى على أحداث ميدجار. هيحاول الجزء ده إن هو يدخل حاجات كتير من الجزء الأصلي للعبة. فاينل فانتسي 7 ريبيرث هتكون فيها بيئات مفتوحة أكتر من اللي كانت في ميدجار، مع الحفاظ على أسلوب القتال في النسخة الأولى وتحسينها. وناس كتير متحمسة للعبة دي في شهر فبراير علشان تكمل القصة. ونروح بعد كده لرقم 9 معانا في القائمة، وهي لعبة تيكن 8. تيكن 8 هتنزل يوم 26 يناير 2024. هي طبعا من تطوير شركة بانداي نامكو، وهتنزل على بلاي ستيشن 5، اكس بوكس اكس واس، وطبعا البي سي او الكمبيوتر. احداث لعبة تيكن 8 هتحصل بعد احداث لعبة تيكن 7 ب6 شهور، وهيركزوا على هدف جين كازما في ان هو يقتل والده كازويا ميشيما. وهنشوف ايه اللي هيحصل في سلالتهم الكارثية. بالنسبة للجيم بلاي، المفروض ان طبعا اللاعبين متحمسين جدا للجزء ده لان هيطوروا فيه كتير. اللعبة هتكون متضمنة 32 شخصية مع 4 شخصيات هتنزل في دي ال سي، واللعبة دي اتصممت على محرك انريل انجن 5. ونروح بعد كده رقم 8، لعبة افويد من سلسلة بيلرز اوف ايترنيتي. طبعا لعبة هتكون حصرية الاكس بوكس، وهتنزل على البي سي برضو. هما ما حددوش هتنزل امتى في 2024، لكن احنا عارفين ان هي هتنزل السنة دي في 2024، لكن التاريخ المحدد ما اتقالش لحد دلوقتي. افويد هي لعبة تقمص من منظور الاول فيرست بيرسون شوتر من تطوير اوبسيديان انترتينمنت. هتدور احداث اللعبة في نفس عالم بيلرز اوف ايترنيتي، حيث يستكشف اللاعبين عالم إروى باستخدام السحر القائم على الرون والقتال بالسيف. بيتحكم اللعيبة في المبعوث إيدر إمباير، واللي بيحاول يحقق فيه قصة الطاعون. هيقدر اللاعبين إن هم يستخدموا السحر والأسلحة القتالية، وإن هم يبنوا الشخصية بتاعتهم الخاصة بيهم. فأفويد واحدة من الألعاب المنتظرة السنة دي. نروح بعد كده لرقم 7، لعبة جريد فول 2. لعبة جريد فول الأصلية نزلت 2019 من تطوير باي وير، من خلال سرد قصة فريدة في عالم خيالي بتدور أحداثه في القرن 18. جريد فول اتمكنت إن هي تعمل الاسم بتاعها في الجنرا بتاع الار بي جي. لعبة جريد فول ركزت على قصة الاستعمار وتدميره للشعوب، بما في ذلك المضطهدين، عن طريق بطل اللعبة ديساردت. بيسافر من قارة العالم القديم جاكان إلى عالم تير فريد الجديد، وبيقاتل السكان الأصليين والمستعمرين في العملية دي، وبيحاول يكتشف ليه ناس كتير في جاكاني صابوا بالمرض. مفيش كتير يخص اللعبة دي غير تريلر واحد أعلنوا فيه عن اللعبة، جريد فول 2 ذا داينج وورلد، وقالوا إنها تنزل في سنة 2024، لكن محددوش ميعاد محدد. رغم إن نزل تريلر واحد بس، لكن التناسق الجميل اللي كان في التريلر ده وفي اللعبة السابقة خلى اللاعبين متحمسين إن هم هيلعبوا بشخص أصلي من السكان الأصليين، مواطن من تير فريد، وهيتم نقله لجاكين. نروح بعد كده الرقم 6، وهي لعبة ياكوزا لايك دراجون انفينيت ويل. اللعبة هتنزل يوم 26 يناير 2024 على الاكس بوكس 1، اكس بوكس اس واكس، بلاي ستيشن 4، بلاي ستيشن 5، والبي سي او الحاسب الشخصي. اللعبة طبعا من انتاج شركة سيجا، ونوع اللعبة ار بي جي.
طبعا اللعبة دي هتكمل القصة بتاع لعبة لايكا دراجون ايشيبان كاسوجا، ومع ذلك هتقدم حاجات اكتر بكتير من اللعبة دي، وهتقدم برضو عناصر قصة جديدة، وهتاخد اللاعبين خارج اليابان في الهواي. هتروح في جزر هواي، وهو كان المكان اللي بدأ فيه السلسلة من البداية. وهترجع طبعا اللاعب التاني الشهير المحبوب كازوما كيريو، وقد نشهد مفاجأة كبيرة في اللعبة دي. طبعا هتدور أحداثها بعد أحداث لعبة ياكوزا 7 لايك دراجون، وهتكون الشخصية الرئيسية في اللعبة هي إيشيبان كاسوجا، رغم عودة كازوما كبطل للعبة برضه. هيكون كبطل تاني يعني. خلينا نروح بعد كده للتوب 5، ورقم 5 معانا هي لعبة بلاك ميث ووكونج. اللعبة هتنزل يوم 20 أغسطس 2024 على البي سي، بلاي ستيشن 5، اكس بوكس اس واكس. هي لعبة بتتميز بأجواء وأساطير وسرد صيني مستوحى. اللعبة طبعا من إنتاج شركة جيم ساينس، وبتتميز بجيم بلاي مليء بالتحديات ومشوق، وتحولات في الشخصيات، وقصة مستوحاة من رواية جيرني تو ذا ويست. ظهرت طبعا في عرض الجيم أووردز 2023، وحددوا يوم 20 أغسطس ليها في 2024. لكن من أول الإعلان الأول بتاعها في 2021 لفتت انتباه جميع اللاعبين بصراحة. في اللعبة دي اللاعبين هيلعبوا بشخصية شبه القرد اسمها سان ووكونج، وهم بيحاولوا يقاتلوا في طريقهم أعداء كتير هتظهر لهم. بعد كده نروح للعبة رقم 4 معانا في القائمة، وهي لعبة دراجونز دوجما الجزء الثاني. اللعبة هتنزل يوم 22 مارس 2024 على البي سي، اكس بوكس سيريس اكس واس، وطبعا بلاي ستيشن 5. اللعبة طبعا من إنتاج شركة كابكوم، ونوع اللعبة عبارة عن أكشن ار بي جي. ناس كتير طبعا كانت مستنية الجزء الثاني من دراجونز دوجما، واخيرا كابكوم حققت امال اللاعبين وهتنزل الجزء الثاني في 2024 بعد 12 سنة من الجزء الاول. اللعبة طبعا بتدور حوالين صراع بين مملكتين، فيرموند وباتهيل. دراجونز دوجما 2 بتتميز بعالم شبه مفتوح اكبر 4 مرات من عالم الجزء الاصلي للعبة، واحداث شبيهة بجي تي اي 5، وبيئات قابلة للتدمير، ومعارك مكثفة ومتنوعة. وطبعا ميزة ال 24 ساعة الليل والنهار موجودة في اللعبة. طبعا اللعبة هتكمل قصة أريسن البطل اللي سرق قلبه تنين قوي وضخم، وطبعا هتقدر تخصص وتتحكم في اللاعب الخاص بيك. نروح بعد كده للتوب 3، ورقم 3 معانا لعبة سوسايد سكواد كيل ذا جاستس ليج. اللعبة هتنزل يوم 2 فبراير 2024 على البي سي وبلاي ستيشن 5، اكس بوكس اس واكس، طبعا من انتاج شركة ورنر بروز. طبعا اللعبة في 2023 نتسرب لها كمية معلومات ضخمة، واللي خلى ان الناس ممكن تفكر ان هي تتأجل، وخلى ناس كتير تحبط بصراحة من اللعبة دي. لكن هي في النهاية لعبة كبيرة، وفي ناس كتير متحمسين لها. هيتحكم اللاعبين في تاسك فورس اكس، بما في ذلك كينج شارك وهارلي كوين وديد شوت وبومرينج، اثناء محاولتهم قتل ذا جاستس ليج. مواجهة سوبرمان في لعبة أصبح يعني حلم أصبح حقيقة، والظاهر إن اللعبة دي هيكون فيها جيم بلاي على قد المستوى، وهنشوف إذا كان الأشرار الأربعة هيكونوا فعلا هم الأبطال ولا لأ. فهي لعبة من إنتاج أو تبع دي سي، هتكون مميزة. طبعا اللعبة بتقع أحداثها في أركام فيرس. طبعا هتدور أحداثها بعد بعض الشهور من باتمان أركام نايت، وهيقدر اللاعبين إن هم يختاروا واحدة من ضمن 4 شخصيات شريرة زي ما ذكرتهم في الأول، وناس كتير متحمسة للعبة دي. خلونا نخش بعد كده على رقم 2. رقم 2 هي لعبة سينوز ساجا هيل بليد 2. هتنزل في 2024، لكن مش متحدد الوقت بالظبط. طبعا هي حصرية الاكس بوكس، هتنزل على البي سي والاكس بوكس سيريس اس واكس، من تطوير استوديو نينجا ثيري ومحرك انريل انجن 5. الجزء الثاني طبعا هيكمل القصة بتاع سينوا، واللي ناس كتير بتقول ان هي هتكون في ايسلندا. طبعا اللعبة كانت منتظرة لان هي كانت من ضمن الالعاب اللي كانت معلن عنها
لجهاز الاكس بوكس سيريس. مش معروف كتير عن القصة، لكن اكيد اللي متأكدين منه انها هتكون جيم بلاي قوي واداء صوتي ممتاز. ونروح بعد كده للرقم واحد واكتر لعبة منتظرة في سنة 2024، لعبة ستار وورز اوتلوز. طبعا هتنزل في 2024، لكن مش متحدد الميعاد المحدد. هتنزل على البي سي، بلاي ستيشن 5، اكس بوكس سيريس اكس واس. طبعا هي من تطوير ماسيف انترتينمنت، لكن الناشر ليها هي شركة يوبي سوفت. وهي لعبة عالم مفتوح، وهي تعتبر أول لعبة عالم مفتوح لستار وورز. وهيلعب اللاعبين بشخصية كاي فيس مع رفيقها الحيوان اللي اسمه نيكس. على الرغم من ان احداث اللعبة بتدور بين ذا امباير سترايكس باك وريتيرن اوف ذا جيدي، وهي فترة يعني مليانة احداث، لكن هي بتركز اكتر على الجزء السفلي من المجرة. مفيش شك ان اللاعبين هيتنافسوا مع امبراطورية المجرة، لكن هيكون في تركيز كبير برضو على المنظمات الإجرامية في المجرة. الجيم بلاي هيكون فيه انفجارات وتركب الدراجات السريعة والسفن وقرارات معقدة، وكتير من الوقت هيحطوا اللاعبين في تنفيذ واحدة من أكبر عمليات السطو في ذا أوتر ريم. هتدور أحداث اللعبة خلال العصر الإمبراطوري، وده كل اللي نعرفه عن اللعبة لحد دلوقتي. فدي كانت قائمة أكتر 10 ألعاب منتظرة في سنة 2024. في ألعاب تانية أكيد موجودة هيعلنوا عنها قريب، لكن ده اللي معلن عنه لحد وقت تصوير الفيديو. بس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.